السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو الثالثة في سلسلة شرح التداول عن طريق أداة الدوم، واللي في كل فيديو كنحاولوا نشوفوا أداة أو لا. كما كنلاحظوا هنا كاينه مجموعة أدوات، حنا كنشوفوا كل أداة لاش كتصلاح في الدوم. في الفيديو ديال اليوم غنشوفوا شنو ولا كيفاش نقدروا نخدموا بسناب شات. سناب شات شنو هو؟ كنا المرة اللي فاتت شفنا ال bid وال ask اللي فيهم طلبات الشراء وعروض البيع. دابا غنشوفوا هاديك اللي كتكون حداها، ها هي كتبان لك خاوية هنا بالازرق هنا وبالاحمر، وهادي كنسميوها سناب شات. سناب شات bid، سناب شات ask. Alors باش اول حاجة ناخدو فكرة على شنو هي هاد الاداة ديال سناب شات، هادي واحد الميزة كتخلينا نشوفو les fluctuations، التغيرات اللي كيطراو في كل niveau، في كل سعر، وهما هادو اللي كيتكتبو هنايا كيف ما كتشوف فيهم. هاد التغيرات اللي تقدر تلقاها ناقص زائد، زائد bien sûr ما كتكتبش. اش كتعني ناقص زائد؟ مثلا في كل niveau شحال تزادت اولا شحال تنقصات ديال les contrats. بحال مثلا كنلاحظو هنا، شوف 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 شحال كيتزادو هنايا. Donc les acheteurs كي attaquer، ولكن هنا بدا ال moins، بداو كينقصو. Donc une fois كيبداو ينقصو راه les vendeurs اللي كي attaquer. Voilà، لاحظ شحال كي attaquer، لاحظ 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 شوف. Donc une fois ما كيقدروش راه كيبداو ينقصو، يعني كيتخلعو وكيخرجو. Voilà، و une fois هادو بحال les acheteurs كيشوفوهم تخلعو كي attaquer. Donc بحال ما كان marché باش كيمشي، يعني marché كاين في واحد الحرب زعما. الى شوف شوف 200، شوف شوف شحال، شوف شحال، شوف طلعت واحد 700 باش تعاون. شوف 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 فين مشى. Donc لاحظ حنا شفنا واحد المثال حي لهاد الاداة فاش كتنفع. دائما هاد الاداة كتبين لك la force فين كاينه، واش كاينه. شو دابا la force، شو la force فين كاينه، شوف شوف مزيان، شو la force فين كاينه. كتبين لك la force واش كاينه عند les acheteurs اولا عند les vendeurs. صراحة هذا المثال كنت بغيتو حتى الاخر، ولكن من الاول بان. Donc كما قلنا هاد الاداة ديال سناب شات كتبين لك la force فين كاينه، وكتبين لك العدد الحقيقي ديال ال contrats اللي كيتزادوا ولا اللي كيتنقصوا، حيت هنا ما كيبانوش لك في ال bid وفي ال ask، هنا كيبانوا لك واحد الاوامر معلقه. ولكن اللي خصك تفهم انت انه بعض الخطرات راه كيوصل السعر لواحد ال niveau معين، واحد المستوى معين، كيخرجوا فيه des contrats اللي ما تيبانوش هنا. وهذه عندها علاقة مع الناس الكبار، يعني ما عندهاش علاقة بينا حنايا، عندها علاقة مع les institutions، عندها علاقة مع ال big players كنسميهم، اللي عندهم ادوات متقدمة، يعني فين يبانوا على هادشي اللي كنشوفوه حنايا، اللي كيقدروا هما يخليو واحد les ordres مخبيين في شي بلايص، بما وصل السعر لديك البلاصة اللي بغاو هما، وكيدخلوا دوك les ordres ب des algos. يعني ماشي هو كيحطهم ولا كي cliquer ولا جالس بحالنا كيشوف، لا لا، هو حاطو وموصي l'algo بانه فاش غيوصل في هاد البلاصة فلان فلانيه راه غيت exécuta. Voilà، donc كتنفعنا هاد سناب شات باش نديرو l'analyse ديالنا، و surtout هي كتنفع فاش كتكون انت داخل. هي تقدر تنفعك بعض الخطرات باش تاخد la décision، ولكن هي surtout كتنفعك باش كتشوف واش تقدر تبقى في ال trade او لا تخرج منه. حيت مثلا الا كنا داخلين sell وكنشوفوا بان باقا l'attaque من هنايا مازال كيعمرو من هنا، راه ما عندك لاش تخرج، راه كتبقى. ولكن une fois تنشوفوهم بداو كيحيدوا في les ordres، يعني بدات الناقص وهنا بدات l'attaque، يعني بدا بحال هكا، هنا كتقول الله يجعل شي بركه، نخرج في حالي، حيت ال marché غيرجع ليا، وال marché داك الرجعة اللي غيرجع لك راه يخسرك فلوس. donc نتايا كنقولوا دائما chaque tick compte، وكل tick راه فلوس. يعني انت مثلا دخلتي من واحد المستوى وعطاك ال marché 4 ticks ولا 6 ticks، ولاحظتي بانه يقدر يرجع، خود داكشي اللي عطاك، حيت يقدر يرجع ويخرجك خاسر، وال marché ما فيهش ثقه. donc هاد snapshot كيبين لنا النية ديال السوق فين غيمشي، واش غيطلع واش غينزل، كيبين لينا الا كنا داخلين في ال trade واش نبقاو فيه واش نخرجوا منه، و surtout نقدروا مثلا مثال بسيط باش تفهم هاد snapshot كيفاش نقدروا نخدموا به. alors مثلا كمثال في هاد ال niveau 27 جينا نشوفو هنايا، كيبان لنا هنايا في ال pending كاين واحد 1000 order محطوطة، وجينا نشوفو هنايا في 22 كنلقاو مثلا واحد العدد تا هو لا بأس به، واحد 700 ديال les ordres. donc الفكرة شنو هي؟ مثلا ال marché الا كان جاي نازل وصل لهاد 22 اللي كانت فيها 700، وبانت لنا بان هاد 700 في snapshot بدات كتنقص، بداو كينقصوا ولات 600 ولات 500، هنا كتفهم بان راه الناس اللي كيبيعوا راهم هابطين agressivement، وكاينه امكانية ان داك ال niveau ديال 22 يتهرس، donc ال marché يريب يهبط. bien sûr كنقول كاينه امكانيه، حيت حنا كندويو في التداول على امكانيات، على احتماليات، كندويوش على راه هادشي اللي قلتو لك ديما غيكون، لا. donc كاينه امكانية ان ال marché يهرس ديك 22 ويهبط. ولكن مثال ثاني، كان ال marché نازل ولقينا بان ديك 700 بدات كتعمر، ولات 800 ولا 900، هنا كتقدر تاخذ واحد الفكرة ديال واحد trade ان ال marché يقدر ما يوصلش لديك 22 كاع. علاش؟ حيت هو كان جاي وبحال هو يبان ليه الجيش غادي وكيعمر، كانوا 700 شوية ولاو 1000 شويه، donc كيعرف راسو بانه ما يقدرش يهرس داك المستوى ديك الساعه. donc اش كيدير؟ تيرجع يمشي يقلب على العوين من الفوق، تا كيجمع تا هو نيت شي جيش مزيان، عاد كيقدر يهبط باش يشوف داك ال niveau ويهرسو. donc هادي غير فكرة باش تفهم نتايا. و bien sûr فين كنشوفوهم حنا كيتزادوا ولا كيتنقصوا، راه كيبانوا لينا هنا، ولكن surtout هنا فين كيبانوا راه كيتنقصوا ولا كيتزادوا. donc هادي كانت غير لمحه او بعض الافكار على كيفاش تقدر تخدم snapshot ديال ال bid وديال ال ask. نتلاقاو في فيديو مقبله ان شاء الله.